إذا ندوزو للدرس الثالث في لاشيمي سي لي سوليسيون الكتروليتيك اي كونسونطراسيون. الوغ بالنسبه لهذا الدرس غادي نقسموه لكاتر بارتي. لا بارتي الاولى غادي نتعرفوا على لو سوليد ايونيك. دوزيام بارتي غنتعرفوا على واحد النوع ديال لي موليكول كنسميوهم لي موليكول بولار. في لا بارتي 3 غادي نشوفوا لي سوليسيون الكتروليتيك، لي زيتاب دو لا ديسوليسيون يعني المراحل ديال الذوبان وكيفاش نكتبوا ليكواسيون دو لا ديسوليسيون. بالنسبه لا ديرنيير بارتي غنشوفوا لا كونسونطراسيون مولير في هاد لي سوليسيون الكتروليتيك. الوغ بالنسبه لهاد لي بارتي في هاد الفيديو هذا غادي نشوفوا لا بارتي 1 و 2 يعني باش ما يجيش الفيديو طويل، ومن بعد غادي نشوفوا لي دو بارتي اللي بقاو. اذا بالنسبه لهذا الدرس غادي نعطيكم غير الحوايج المهمين وما تعطلوش في شي حوايج اللي ما غاديش تحتاجوهم. الوغ اول حاجه غادي نبداو بهاد لو سوليد ايونيك وميم طون غادي ندرسوا واحد ليكزامبل دو كلورور دو صوديوم، هو لو سيل هي الملحه اللي كنستعملوا. الوغ هاد لو كلورور دو صوديوم سي ان سوليد ايونيك. علاش ها هما لي كارactéristiques دان سوليد ايونيك. Alors, un solide ionique est constitué d'anions et de cations régulièrement disposés dans l'espace. يعني باش نهضر على un solide ionique خاصو يكون كيتكون من دي زيون نيجاتيف اللي كنسميهم دي زانيون و دي زيون بوزيتيف اللي كنسميهم دي كاتيون. الوغ هاد لي زيون يعني كيفاش دايرين في الاسباس، واش عندهم واحد الشكل عشوائي، واش كل حاجه فين كاينه؟ الوغ قالوا لنا لا، سون ريغوليرمون ديسبوزي دون لاسباس يعني هما مرتبين وكل حاجه شاده بلاصتها. نرجعوا لهذا المثال ديالنا ديال كلورور دو صوديوم. الوغ على ليشيل ميكروسكوبيك شنو كنلقاو؟ بان هاد الكلورور دو صوديوم كيتكون من هاد لي زيون ولا كنقولوا لي زانيون سي ال موا ولي كاتيون ان ا بلس. الوغ كنلقاو سي ال موا حداها ان ا بلس حداها سي ال موا هما غاديين. عاوتاني الا هبطنا لتحت هنا سي ال موا هنا ان ا بلس هنا سي ال موا حنا غاديين، يعني هاد الشكل هذا كيبقى كيتعاود. الوغ هاد لو موتيف هذا يعني بحال اللي عندي ان كوب، الا فرقناهم شويه ها هو غيبان لنا مزيان بحال اللي عندي ان كوب كل حاجه شاده بلاصتها في هاد لو كوب. الوغ كنقولوا هاد لو كلورير دو صوديوم عنده واحد اون ستركتور كوبيك. ما ندخلوش في التفاصيل، يعني اللي كيهمكم نتوما هو لي سوليد ايونيك راه كيتكونوا من دي زانيون دي كاتيون. هاد لي زانيون لي كاتيون يعني لي زيون راهم منظمين ومرتبين، يعني كل حاجه واخده بلاصتها في لاسباس. La cohésion d'un solide ionique est assurée par des interactions électriques entre anions et cations. يعني هاد التماسك ديال هاد لو سوليد راه كتعطيه لنا هاد لي انتراكسيون، يعني التجاذب اللي كاين ما بين لي زانيون و لي كاتيون. هنا سي ال مو غيجبد عنده ان ا بلس، عاوتاني ان ا بلس غيجبد عنده سي ال مو وحنا غاديين. يعني هاد لا ستركتور هادي كتضمن لنا ان دائما لي كاتيون كيكونوا بعادين على لي كاتيون الاخرين باش ما يكونش بيناتهم واحد التنافر. يعني هنايا ان ا بلس كيكون داير غير لي سي ال مو، و سي ال مو عاوتاني كيكون داير ب ان ا بلس باش دائما كيبقى واحد التماسك في هاد لو سوليد. يعني chaque ion est attiré par les ions des signes opposés qui l'entourent. يعني لي كاتيون كيكونوا دايرين بلي زانيون، لي زانيون كيكونوا دايرين بلي كاتيون باش كيكون ديما واحد لي انتراكسيون واحد التجاذب ما بيناتهم. الوغ ان سوليد ايونيك الكتريكومون نوتر، يعني لو سوليد دائما كيكون نوتر واخا هو كيتكون من دي زانيون دي كاتيون كي سون شارجي، ولكن لي شارج بوزيتيف دي كاتيون و لي شارج نيجاتيف دي زانيون سو كومبونس. يعني لو نومبر دي شارج بوزيتيف راه كيكون هو لو نومبر دي شارج نيجاتيف. نرجعوا ليكزامبل، مثلا هنايا هاد لو كلورور دو صوديوم راه كيتكون من لي زيون سي ال مو و من لي زيون ان ا بلس، ولكن هاد لي زيون هادو كنشوفوا راه بانهم مونو شارجي، يعني عندهم هنا اون شارج نيجاتيف وهنا اون شارج بوزيتيف، وبالتالي لو كلورور دو صوديوم كومبورت دو طون ديون ان ا بلس كو ديون سي ال مو. يعني في هاد لو سوليد غادي نلقاو نفس العدد ديال لي زيون ان ا بلس هو العدد ديال لي زيون سي ال مو. باش الا جمعنا هاد لي شارج بوزيتيف مع لي شارج نيجاتيف ديما كنلقاو زيرو، يعني هاد لي شارج سو كومبونس. ندوزو لا فورمول دو سوليد اللي كنسميوها فورمول ستاتيستيك. الوغ بالنسبه لهاد لا فورمول ديال هاد لو سوليد اللي كيتكون من دي زانيون دي كاتيون، فاش كنبغي نكتب هاد لا فورمول ما كنبينش في هاد لا فورمول لي شارج بوزيتيف و نيجاتيف، مي كنكتب سولمون لا ناتور لا بروبورسيون دي زيون. يعني بالنسبه للكلورير دو صوديوم غادي نكتب ان ا ما نديرش بلس ولا الموا، ما نبينش لي شارج، ويعني بينت هنايا لا ناتور
ولا بروبورسيون، يعني هنا كنبين بان راه كاين نفس العدد ديال ان ا هو العدد ديال سي ال. ناخذ مثال اخر ديال هاد لو سوليد ايونيك دو فلورور دو كالسيوم اللي كيتكون من دي كاتيون Ca2+ او من لي زانيون F-. الوغ كنشوف هنايا بان هاد الكاتيون فيه دو شارج بوزيتيف والانيون بورت اون شارج نيجاتيف. يعني باش نحافظوا على لا نوتراليتي ديال هاد لو سوليد خاصنا نفس العدد ديال لي شارج بوزيتيف هما العدد ديال لي شارج نيجاتيف. الوغ هنا شنو كنديروا؟ كنضربوا هادي كنضربوا في 2. شنو كتعني؟ بان لو نومبر دي زيون F- اي لو دوبل دي زيون Ca2+. يعني في واحد ليشونتيون ديما غادي يكون F- راه العدد ديالو هو الدوبل ديال العدد ديال Ca2+. الوغ باش نكتب لا فورمول ستاتيستيك الوغ كندير هنايا Ca وهاد 2 كنديرها هنايا وما كنبينش هاد لي شارج. دوزو لا بارتي الثانيه ديال لا موليكول بولار. الوغ فوقاش كنهضر على اون موليكول بولار نذكروا بعدا دابا بلا موليكول. الوغ لا موليكول هي واحد لونسومبل دي زاتوم او موا يكونوا دو زاتوم، يقدروا يكونوا هاد لي زاتوم ايدونتيك ولا ديفيرون وهما سون ليون اونتر بار دي ليزون كوفالون. يعني هما مرتبطين بيناتهم بدي ليزون كوفالونت، يعني بروابط تساهميه ساهموا فيها هاد لي زاتوم. غيزيد يفهم مزيان هاد لي ليزون كوفالونت يرجع للدرس في ترون كومان ديال لا جيومتري دو كيلكو موليكول باش يزيد يفهم مزيان. الوغ قلنا هاد لي زاتوم يشتركوا، يعني كل وحده كتساهم بالالكترون. علاش كيكونوا محتاجين هاد لي زيليكترون؟ باش يكون عندهم واحد لا ستركتور اللي هي ساتوري ويكونوا ستابل. الوغ كل وحده كتعطي واحد الالكترون كيشتركوا ما بيناتهم هاد لي دو زيليكترون كيكونوا لي اون ليزون كوفالونت. الوغ الا كانوا هاد لي دو زاتوم الا كانوا ايدونتيك راه هاد لي زيليكترون غادي يكونوا في الوسط. مي الا كانوا هاد لي دو زاتوم الا كانوا ديفيرون هاد وحده من هاد لي زاتوم غادي تجر عندها هاد لو دوبلي، هاد لي دو زيليكترون كتجرهم لعندها، وبالتالي الا جراتهم عندها كتظهر عندها واحد لا شارج بارسيال نيجاتيف. يعني كنقولوا هنا راه كاينه واحد لا شارج بارسيال، راه ما قلتش اون شارج، يعني راه ما تكونوليش دي زيون، يعني راه ما خداتش كاع هاد لي زيليكترون ولكن غير جراتهم لعندها. اذا هنا كنقولوا راه تكونت لي واحد اون شارج بارسيال، يعني جزئيه، واحد لا شارج اللي هي صغيره، لان هاد لي زيليكترون هما قرابين على هاد لاتوم على هاد لاتوم هادي، بالتالي هادي كتظهر عندها اون شارج بارسيال نيجاتيف كنرمزوا ليها بدلتا موا، وهادي بما ان بعدوا عليها هاد لي زيليكترون كتظهر عندها اون شارج اللي هي بوزيتيف. الوغ كنقول هاد لاتوم هادي بلو الكترونيغاتيف كو هاد لاتوم، يعني هادي جرات عندها مزيان هاد لي زيليكترون كنقول هادي راها بلو الكترونيغاتيف. دابا نعرفوا الالكترونيغاتيفيتي. الوغ الالكترونيغاتيفيتي l'aptitude qu'a un atome à attirer vers lui le doublet électronique de la liaison covalente. يعني اللي كتجر عندها بزاف هاد لو دوبلي، اللي عندها هاد لا كاباسيتي، عندها هاد القدره، كتكون عندها واحد الالكترونيغاتيفيتي اللي هي كبيره. دابا كيفاش نقدروا نعرفوا واش هاد لاتوم بلو الكترونيغاتيف ولا موا الكترونيغاتيف؟ يعني كنعتمدوا على لا كلاسيفيكاسيون بيريوديك دي زيليمون شيميك. يعني في هاد لو تابلو راه كيتكون من دي كولون، راه شفنا هاد لو تابلو مزيان في ترون كومان. الوغ قلنا هاد لو تابلو كيتكون من دي كولون او من دي ليني. الوغ في هاد لي كولون كل ما مشينا من لو با فيغ لو هو هاد الالكترونيغاتيفيتي راها كتكبر، كل ما مشينا في هاد لي ليني دو غوش فيغ لا دروات الالكترونيغاتيفيتي حتى هي اكرواسونت، يعني كتزاد. باغ اكزومبل الا خدينا الهيدروجين مع الاكسجين، الا بغينا نعرفوا شكون بلو الكترونيغاتيف سي الاكسجين. يعني هنايا راه مشينا من ا دروات ا غوش، راه هاد الاكسجين بلو الكترونيغاتيف كو الهيدروجين. ناخذ لا موليكول دو كلورير ديدروجين ونشوفوا واش هاد لا موليكول عندها ان كاركتير ديبولار. فوقاش كنقول عند واحد لا موليكول ان كاركتير ديبولار ولا راها اون موليكول بولار؟ الا كانت كتكون واحد ليزون كوفالونت بولاريزي. الوغ في هذه الحاله هاد لا موليكول هادي راه كنقول راها بولار. في هذه الحاله لا موليكول نون بولار لان هاد ليزون كوفالونت نون بولاريزي. الوغ هنايا بالنسبه للهيدروجين عنده ان الكترون، بالنسبه لو كلور عنده 7 الكترون في لاكوش اكسترن. الوغ باش يكون ساتوري خصو 8 الكترون، وكيكون واحد لا ليزون كوفالونت مع الهيدروجين.
Alors هاد la liaison واش polarisée ou non polarisée غادي نقارنوا l'électronégativité ديال لو كلور مع الهيدروجين. غنرجعوا للطابلو بيريوديك غنشوفوا الكلور ها هو فين كاين في طابلو بيريوديك والهيدروجين هنايا. Alors le chlore est plus électronégativité que l'hydrogène وبالتالي راه غادي يجبد عنده هاد لو دوبلي. alors غادي يظهر هنا عنده واحد لا شارج اللي هي نيجاتيف، يعني راه قرابين ليه هاد لو دوبلي على الهيدروجين، وهنا غادي تظهر واحد لا شارج بارسيال بوزيتيف. alors كنقول هاد لا ليزون كوفالونت اي بولاريزي وهاد HCl a un caractère dipolaire ولا une molécule polaire. ندوزو لا موليكول دو، يعني نشوفوا واش هاد لا موليكول واش راها بولار و نون بولار. يعني خصني نعرف النوع ديال هاد لي ليزون كوفالونت واش بولاريزي و نون بولاريزي. الوغ لا جيومتري ديال لا موليكول دو في لاسباس هي على هاد الشكل. الوغ غادي نقارن هاد الالكترونيغاتيفيتي ديال الاكسجين مع الهيدروجين. الوغ كنلقى بان الاكسجين ها هو فين كاين في طابلو بيريوديك. الوغ راه عنده واحد الالكترونيغاتيفيتي اللي كبر من الهيدروجين، وبالتالي غادي يجر عنده هاد لو دوبلي هاد لي زيليكترون. الوغ هنايا غادي تبان لنا واحد لا شارج بارسيال بوزيتيف، هنا واحد لا شارج بارسيال بوزيتيف، وهنايا دو شارج، يعني هنايا غادي تكون واحد لا شارج بارسيال نيجاتيف وغادي تظهر واحد لا شارج، يعني نكتبوا دو شارج بارسيال نيجاتيف. الوغ هاد لي دو شارج هادو، الوغ هاد لي دو شارج بوزيتيف لو باريسونتر ديالهم، يعني بحال اللي خدينا اون شارج هنايا اللي فيها دو شارج بوزيتيف، هذا كنسميوه لو باريسونتر دي دو شارج. الوغ هاد لو باريسونتر دي شارج بوزيتيف راه ما كينطابقش مع لو باريسونتر دي شارج نيجاتيف، وبالتالي كنقول هاد لا موليكول دو راه عندها واحد لو كاركتير ديبولار، يعني راها اون موليكول بولار. كنفترضوا هاد لا موليكول دو عندها واحد لا جيومتري اللي هي لينيير، يعني بحال هكا. الوغ نشوفوا دابا في هاد الحاله واش غادي تكون هاد لا موليكول بولار. الوغ هنا قلنا بان الاكسجين هو بلو الكترونيغاتيفيتي كو الهيدروجين، هنايا غادي تكون عندي واحد لا شارج بارسيال بوزيتيف، هنا شارج بارسيال بوزيتيف وهنايا دو شارج بارسيال نيجاتيف. الوغ لو باريسونتر ديال هاد لي دو شارج، الوغ لو باريسونتر ديالهم راه كينطابق، يعني هنا غادي يكونوا دو شارج بحال اللي عندي هاد لي دو شارج جمعتهم في هاد هنايا، يعني بحال اللي عندي دو شارج بوزيتيف هنا. الوغ لو باريسونتر دي شارج نيجاتيف و دي شارج بوزيتيف راه كينطابقوا، وبالتالي غادي تكون هاد لا موليكول هادي ما غاديش تكون عندها واحد لو كاركتير ديبولار. يعني هاد لو كاركتير ديبولار ما كيتعلقش غير بواش كاين ولا ما كاينش هاد لي ليزون بولاريزي، ولكن حتى بلا جيومتري ديال لا موليكول. يعني هاد لا موليكول دو كل ما كانتش عندها هاد لا جيومتري هادي وكانت عندها هاد لا جيومتري هادي راه ما غاديش تكون اون موليكول ديبولار. هادشي اللي كتبنا هنايا اون موليكول اي ديبولار، ولا كنقولوا اون موليكول اي بولار ولا ان كاركتير ديبولار. فوقاش كنهضروا على اون موليكول بولار سي elle présente au moins une liaison covalente polarisée، يعني الاول خص على الاقل يكون عندها اون ليزون كوفالونت بولاريزي، يعني ما يكونوش هاد لي ليزون نون بولاريزي. اي si sa géométrie est telle que le barycentre des charges partielles positives ne coïncide pas، يعني ما يكونوش confondu le barycentre des charges négatives مع le barycentre des charges positives. يعني بخلاصه باش نعرف واحد لا موليكول واش بولار و نو، خصني اولا نلقى اون ليزون كوفالونت بولاريزي و لو باrycentre ديال لي شارج بوزيتيف و لي شارج نيجاتيف نو كوينسيد با. لو نعطيكم واحد ليكزامبل حاولوا تخدموه حتى نشوفوه في لا بارتي الثانيه، يعني في الفيديو الجاي ان شاء الله. بالنسبه ل CO2، الوغ CO2 لا جيومتري ديالو في لاسباس هو على هذا الشكل. الوغ غادي تذكروا لي واش هاد لا موليكول عندها ان كاركتير ديبولار او نو.